Droga, droga. Morto uno davanti di me qua. Poi ci sono resti di Sono drogato. Se tu parli, ta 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 ti ammazzano. في 2017 هو العام اللي دخلت فيه للطاليان، التحقت بالزوج ديالي. الحمد لله فاش جيت كانت الامور كلها مزيانه وكلها بخير وعلى خير. دازت واحد الاشهر وحسيت بالقنطه وحسيت بالغربة. في الايام الاولى ما كنتش حاسه بها، من بعد حسيت بها. فاش كنت دوزت واحد 5 شهور تقريبا، اقترح عليا راجلي، قال لي غنمشي نساريك في واحد المدينة سميتها تورينو، كانت بعيدة علينا. قال لي راه مدينة مونسه وفيها العرب بزاف وفيها المغاربة وفيها تقداي داكشي اللي كيعجبك ديال المغرب. وانني كنت هذيك الساعة حامله وعندي 5 شهور. قال لي تاخدي الا بغيتي تاخدي شي حاجة ليك. ايوا المهم هادشي اللي كان. صافي قررنا اننا نهار السبت نمشيو، حيت هاد السوق قال لي كيكون غير بالسبت فاش كيكون عامر عامر الصباح وعشية، ما في الايام الاخرى كيكون غير في الصباحات وكيكون خاوي. مشينا، قلنا صافي كنتسناو داك السبت وقتاش يجي وقتاش يجي، باش شوقني لهاد المدينة وكنت كندخل وكنقلب عليها وكنشوفها كيفاش دايرة. المهم عجباتني وكنتسنى بفارغ الصبر فوقاش يوصل نهار السبت باش نمشي ليها. صافي ليلة الجمعة فرحانة موجده باش نمشي لهاد المدينه. قال لي بلا ما نفطروا حتى نمشيو لتما نفطروا ولا نفطروا في الطريق. صافي هداك الشيء اللي كان. ولدي صغير وجدت هداك الشيء اللي كيبغي ياكل. صافي فقنا الصباح ومشينا قلعنا. ايوا حنا غاديين وانا كنت منظر في الطريق، كان الجو زوين، كان الربيع، كان شهر 6، شهر 6 ولا شهر 5، الاخر د 5 وبداية 6 بحال هكا. المهم كان الجو زوين وراكم عارفين بلا ما نعاود لكم، تبارك الله الدنيا خضراء، الجبال خضرين، الارض خضراء، الويدان. انت غادا وانت كتساراي، انت غادا وانت كتساري بلا ما توصلي اصلا لهذيك المدينة، انت غادا وانت والجو زوين والدنيا زوينة. كنحاول نختصر لكم باش نوصل للموضوع المهم. كنبدا لكم كيفاش دوزنا النهار ديالنا. صافي وصلنا لهذيك المدينة، اول ما وصلنا ليها بانوا ليا العيالات دايرين الحجاب بزاف. هذه اول ملاحظة لاحظت. قلت لراجلي، قلت ليه شوف تبارك الله هنايا شحال ديال المسلمين. قال لي باقي ما شتي والو. صافي بقينا داخلين داخلين وانا كنشوف المغاربة، الجزائريين، المصريين، الافارقة، الجنوب الصحراء، الشينوا، الباكستان، ماليزيين. المهم هذيك المدينة جامعه كاع الاعراق وكاع الدول، وقيله جامعاهم الهنود، كلشي كاين. ايوا المهم وصلنا للزونه اللي كنا غاديين ليها، هودنا كلينا شوية، بقينا عاد وصلنا للسوق. فاش وصلنا للسوق ما لقيناش بلاصة فاش نحطو الطوموبيل، بقينا نقلبو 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 شي نص ساعة ديال التقلاب والو. صافي اضطرينا، قال لي راجلي غنحطها في هذا ال parcheggio ديال الفلوس وغنخليك نتيا كدوري في السوق واحد الساعة، ندورو مجموعين ومن بعد نمشي نقلب على شي بلاصة زعما ديال الفابور باش ندوزو نهارنا بخير وعلى خير ونبقاش مبرزط كل ساعة خصني نخلص عليها ولا خصني ندور المكانة ديال الساعة ديال الطوموبيل. المهم اللي عايشين في برا راه عارفيني علاش كنهضر. هذاك الشيء اللي كان. صافي دار معايا واحد الساعه، قال لي غنخليك في هاد البلاصة وما تحركيش، انا نمشي نحيد الطوموبيل نديرها في نشوف الا لقيت شي بلاصة ديال فابور ونرجع لعندك، وهو بيناتنا التليفون. صافي قلت ليه صافي سير توكل على الله. كنا تقدينا شي حاجة نيت ومشى حطها في الطوموبيل، مشى يقلب على شي بلاصة خاوية وحول الطوموبيله. هضر معايا، قال لي انا جاي. صافي تلاقينا، بقينا كنكملوا الدوران ديالنا. ايوا ودورنا وتقدينا وتقلنا عاوتاني المرة الاخرى. ايوا واحد شوية كنسمع الصداع والطبالي وداك الشيء. بقينا انا اكثرية كندور غير جهة الحوايج وجهه المواعن، هذا هو فاش كندور. واحد شوية كنسمع كنشوف البوليس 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 والكوبتير فوق مننا. ايوا والبوليس كيجريو على واحد الراجل تبارك الله طويل وعريض، وكيف ما قلت لكم من افريقي سمر. ايوا وهما كيجريو عليه، هو كيهرب هو كيجري، وانا طالقه عيني معاه وكنشوف هذاك المنظر. وهو يوصل لحدايا، حيت جا لحدايا انا هربت، ماشي هربت هيك حزت شوية، حيت هو ما كيحيرش اللي لقاه قدامه كيلوحها. لقى واحد المانكات ديال لابسين هكا الحوايج كيكونوا دايرينهم الشينوا، ملبسينهم الجواكت، ملبسينهم المهم الحوايج، هو كيلوحهم. علاش؟ باش يسد الطريق على البوليس. كيلقى شي طبله ديال شي واحد هكا كيقلبها باش يسد الطريق على البوليس، ما يقدروش يوصلوا لعندو. ايوا حيت وصل لحدايا كان هاز واحد الميكا بحال دوك البلاستيكات ديال الملحة اللي كاينين في المغرب بحالها، ودايرها في وسط ميكا زرقاء. وحيت وصل لحدايا سبحان الله، والناس كلهم كيهربوا والبوليس وهذا، وهو يلوحها تحت واحد ال fourgonnette كانت متقابله معنا في الشارع. دابا الطبالي وحده متقابله مع وحده، ولكن من اللور كاينه واحد الشارع فيه صطافيطات ديال صحاب السلعة. وهو يلوحها تحت واحد ال fourgon وكمل الهروب ديالو وكمل الجرة ديالو. وحنايا الناس كيمشيو وكيشوفوا. المهم هادشي راه وقع في ما نقول لكمش 3 دقائق 4 دقائق، هادشي كله داز. هو يمشي للطابله ديال واحد الشينوا وهو يتخشى تحت منها، وكيقول لها هذيك اللي كتبيع، واحد المراة كانت كتبيع تما الحوايج ديال الدراري الصغار، كيقول لها سكتي، كيقول لها سكتي ولا نقتلك. كيدير لها هكا بيدو على عنقو. صافي الناس كاملة شافوه، ومولات الطابله راه خايفة كترعد، راه حدا رجليها مهبطه ال bâche من الجهة الاخرى ما كيشوفوهش البوليس. ولكن راه كاين كيف ما كاينين البوليس عاوتاني كاينين صحاب المجرم. المهم البوليس اللي كانوا تابعينه شافوه فاش دخل، لحقوا عليه، قبطوه. مشينا حتى حنا من الفضوليين كنتفرجوا، قبطوه هو يشدوه مسكين، ومسكين كنقول ليه مسكين. المهم هو قبطوه لحد الان. علاش كنقول لكم مسكين؟ حيت الان مازال ما عرفاش انا شنو داير. حيدوا ليه الجاكيطه، كان لابس واحد الفيستا، حيدوا ليه السبرديله، حيدوا ليه التقاشر قدام الناس، وداروا ليه ال menottes، كيقلبوا ليه وسط فمو، كيقلبوا ليه السروال ديالو، كيقلبوا ليه واحد التقليبه ديال العادة، وجايبين معاهم كلب كيشم فيه. هما يشدوه صافي حيت مينطوه، هما يدخلوه في الطوموبيله ديال البوليس. وانا بقيت كنقول مالو مسكين، حشومه عليهم داروا ليه هكا وكيكرفسوه قدام الناس. اش فيها كاع الا كان سارق تليفون ولا بسطام ما يديروا ليهش هاد الحالة كاع، راه عادي. حيت راجلي قال لي حضي راسك راه كاين هاد المدينة السرقة، زعما ردي بالك متبقايش هازه التليفون وصاكك محلول، راه كاينه السرقة. هادشي اللي بقى في بالي. هو واحد المغربي سمعني كنهضر مع راجلي، هو يقول لي لا لا، هذا راه من العصابات الكبار ديال المخدرات. قال لي راه كانوا كيقلبوا عليه، وهذا الشيء اللي سمعنا من البوليس، حيت البوليس هما كيجريو حيت قبطوه، قالوها لهم، قالوها للفضوليين، قال لهم هذا راه رئيس العصابة ديال التجار في الممنوعات. هو البوليس مفرقين في وسط السوق، اللي لابس اللبسه ديال البوليس واللي ما لابسهاش. المهم هو يجي عند راجلي واحد البوليسي، قال ليه واش ما شتيش لاح واحد الحاجة؟ قال ليه لا. عاوتاني مشى لواحد قال ليه لا. هو كيسول حيت ضروري خصهم، حيت يقبطوا معاه الدليل، حيت الا داوه للكوميساريه والمحامي والجمعيات الحقوقية وهذا ما عنده حتى شي دليل، ما عندكم حتى شي دليل عليا انني انا كنت كنبيع ولا انا كنت هاز، راه غيخرج منها براءه. ولكن خصهم الدليل، حيت هما جاهم اتصال وجاهم خبر انه كان كيبيع في السوق هذاك النهار، وخصهم الدليل ويقبطوه عليه. هذاك الشيء اللي كان. صافي بقاو كيسولو. قلت انا ما كنتش كنفهم الطاليانيه كاع في مرة، شوية شي كلمات وصافي. قال لي، قلت لراجلي شنو قال لك البوليسي؟ قال لي راه سولني واش ما شفتوش لاح شي حاجة. والبوليسي بقى كيراد البال، راد البال، راك عارفه البوليس. ومن الحركة ديال وجهي وديال يديا وديال حجباني، المهم عينيا، قلت ليه والحركة د راسي، هزيت راسي وهبطت وقلت ليه انا راني شفتو، انا راني شفتو لاح واحد الحاجة. هو يوقف جوج بوليس عليا، واحد من هنا واحد من هنا. هو قال لراجلي، قال ليه cosa، شنو شافت؟ قال لي راه مراتي قالت لك شافت ولا شي حاجة. قال لي واش ممكن تساعدينا تورينا فين لاحها وما يقبطوني حتى انا البوليس. قال لي ما تخافيش، غير اجي ورينا فين شتيه لاحها. ايوا كرشي قدامي ولدي جراه ومتقله راجلي، واخا هز داكشي اللي كنا مقدين حتى انا معاوناه. ايوا بقينا غاديين هاك بالك هاك بالك هاك بالك، رجعنا واحد المسافة ديال تقريبا 200 متر. قلت لي راه تحت هاد الصطافيت هادي، مع انا بقيت عاقلة فاش كنت واقفة حدا واحد المغربي كيبيع واحد التونيات. المهم من موراه، قلت ليه من مورا هاد الصطافيط شفتو لاح واحد الحاجة. صافي هو البوليسي نعس على كرشو وتخشى تحت الصطافيط، وهو يجبد الميكا. فاش جبد الماء في هاد المدة اللي حنايا راجعين باش نوري البوليسي الميكا، كانوا هما خشاوه في الطوموبيله ديك الزرقاء ديال البوليس، دايرين ليه ال menottes، جالس واحد من هنا وواحد من هنا، وهما يوصلوا لحدانا في ديك الطريق، حتى ديك الطريق بوحدها اللي كتدي الطوموبيلات وتجيبهم هي. فاش لاح الميكا ديالو تحت الصطافيط اللي قلت لكم، هو يشوف فيا من الجاج ديال الطوموبيل ودار ليا براسو هكا، هز راسو هبطو، والبوليسي اللي حداه شد ليه راسو ونزلو ليه لصدرو، زعما قال ليه بلا ما، بحال الا كيهددني، هو كيشوف فيا وانا صافي صافي. في هذيك اللحظة الا قلت لكم بقاو عندي الرجلين، عاد استوعبت شنو كاين، عاد استوعبت الخطورة ديال الموضوع، عاد استوعبت هداك الشيء اللي كنت كنتفرج فيه وانا صغيره، عاد بقيت كنفكر داك القصص ديال عبد الصادق بن عيسى الله يرحمه، ديال المجرمين وديال هذا الشيء. صافي هما يجي واحد جوج مغاربة ومصري ولا جزائري، ما بقيتش عاقله. قال الراجل دابا خصك تخوي هاد المدينه، ماشي هاد البلاصه. قال ليه دابا تخوي هاد المدينه، قال لي راك مراقب لواحد الدرجة ما تصورهاش، حيت حنايا شافونا فاش كنا غاديين مع البوليس، راه كلشي كيشوف فيك بحال داكشي ديال المدرسه، حيت كتكوني كديري شي حاجة والدراري كلهم صغار كيشوفوا فيك، وراه هكاك. دابا تصوري داك السوق على كبروا، والكوبتيرات والكلاب والبوليس كيشوفونا غير انا وراجلي والمجرم. صافي هادشي مركز على المجرم، صافي راه تخشى في الطوموبيل وسدوا عليه، والاعين الاخرى متجهة لينا حنايا اللي غادي نوريو البوليس هذاك الشيء. ما عمري ما شفت راجلي ولا اللون ديالو بيض ابيض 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 ابيض. صافي وانا تخلعت، بقيت كنحس بشي ما كيهبط ليا مع رجليا. قالوا لينا دابا خصكم تخويو البلاصه. وراجلي فين دا الطوموبيل؟ داها لواحد البلاصة بعيده، حيت هي اللي فيها البلايص خاويين، حيت البلاصة اللي قريبه للسوق كلها عامرة، وكيف ما عاودت لكم في الاول. ايوا وكنا هازين شي تقل شي خضرة بعدا، دخلنا لواحد السوق ديال الحوت كاين تما فيه البيبان بزاف، حطينا هذيك التقديه، داك ال sac ديال التقديه باش ما نبقاوش متقلين. هربنا، عرفتي شنو هي هربنا؟ صافي هربنا، هز راجلي هز الولد مع كان صغير وهرب كيجري، وقال لي يلاه داكشي اللي عندك ديال الجهد تمشي به، علاش قديتي. صافي علاه بقيت انا حاسه براسي حامله ولا متقله، كنجري كنطير كنطير كنجري نجري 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 نجري، وهو كيجري، وانا عارفه راه حنا مراقبين وراه حنا متابعين وراه حنا محضيين. البوليس فينا هما، ما بقى حتى شي واحد حامينا ولا تابعنا ولا مراقبنا. صافي سالاو هما، خداو المجرم ديالهم، طلعوا garde على ظهرنا، مشاو. مشينا ل parcheggio، هزينا الطوموبيل. هذيك الساعة يلا راه تقريبا 12 ولا الوحده، ما بقيتش عاقله. صافي وحنا نقلعو، قال لي فين نمشيو دابا؟ ما نمشيو؟ قلت ليه نمشيو للدار. قال لي لا، ما نمشيوش للدار، قال لي حتى نشوفوا بعد الدنيا واش مأمنه، حتى يكون تابعك شي واحد يعرفك فين ساكنه. صافي مشيتي. مشينا بقينا غاديين كنسوقوا، كيسوق وسط المدينة عامرة والزحام والضوء الاحمر الضوء الاخضر. كنقول ليه حاول ما امكن تفلت من الناس اللي ورانا ونشوف. صافي انا ركبت اللور، ما بقيتش راكبه حداه، بقيت راكبه اللور وحاضيه والجاج ديال الطوموبيل filmé ديالنا. انا كنشوف اللي مورايا ما يشوفنيش انني كنشوف. بقيت مراقبة الطوموبيلات اللي مورانا، كنشوف شكون اللي تابعنا شكون اللي تابعنا شكون اللي تابعنا. كنلاحظ ان ال rond-point اللي درنا فيه كنلقى واحد الطوموبيل صغيرة تابعانا، هي اللي شتيها تحقريها تقولي هذه راه ديال شي واحد، الله يحسن العوان وصافي. بقينا غاديين غاديين غاديين، مشينا واحد ال supermarché سميتو Auchan، راه واقيلا في الخرجه ديال المدينة، حيت مازال عاقلة مشينا مسافة بعيدة عاد وصلنا ليه. المهم اسمحوا لي، دخلنا ليه. حيت دخلنا قلت لراجلي صافي دخل نتايا الدور وانا نشوف واش غيتبعنا شي واحد ولا لا. صافي لقيت نفس الطوموبيله تابعانا حتى هذاك السوبر مازال تابعانا، وحتى اللي كان صايقها انا مازال عاقلة عليه، كان الشكل ديالو ديال شي واحد فيليبيني ولا شينوي. المهم هاد المواصفات. بقيت واقفة كنشوف. دخلت لواحد واحد المحل كاين في الباب ديال السوق، هو كله بالجاج وفيه السبرديلات ومغطيه الجاج ديالو، كاين فيها شوية د الفراغ. مشيت لتما وبقيت واقفة كنشوف هذاك اللي كان تابعنا بالطوموبيله ديالو واش غيدخل للسوق ولا لا. فعلا لقيتو دخل، ومع دخل كيدور وجهه من لهنا ومن لهنا كيقلب. صافي قلت النمرة ديال الطوموبيل ديالنا تعرفات، والطوموبيل ديالنا تعرفات، وانا وياه تعرفنا ورحنا مراقبين ومتابعين. صافي هزيت التليفون قلت لراجلي، راجلي دخل يدور جهة السلعة ديال التقديه السكر وهذاك التخربيق. قلت ليه هذاك اللي كان تابعنا بالطوموبيل راه باقي تابعنا لدابا. قال لي سيري يا الهبيله ما تبقايش تزيدي فيه. قلت ليه والله العظيم الا تابعنا. قلت ليه ها هو المواصفات ديالو. قال لي مادام تابعنا راه يكون شي واحد اخر حدا الطوموبيل، ولا دخل اصلا للطوموبيل راه يحلها ويدخل يجلس فيها. يوقع لي راجلي انت يا مولات المشاكل وانت سبب المشاكل، واش داك تهضري هادشي غير في التليفون. قلت ليه دابا شوف ما رحناش وقيت هاد الهضرة، خصنا نشوفوا كيفاش بعدا نفكوا راسنا عاد نهضروا. قال لي المهم اجي لحدايا بعدا نتجمعوا، ما تبقايش بوحدك لا توقع لك شي حاجة، عاد ندوروا مجموعين ونشوفوا شي حل. قلت ليه ما كاين حتى شي حل، قلت ليه راه حنا غنخرجوا نركبوا في الطوموبيل غتوقع لينا شي حاجة ولا يكونوا قطعوا لنا ال frein. المهم اي سيناريو جا بين عينيا، تقبوا لينا الروايد، قطعوا ال frein، اي حاجة كنقولها لراجلي ديك الساعة. قال لي المهم دابا اجي نتلاقاو، انا كنتسناك في واحد البلاصة دايرة بحال ال pharmacien تما، نتلاقاو تما. صافي قلت ليه انا جاية عندك. صافي جيت لعندو بقينا ندورو ندورو ندورو، كيقول لي وريه ليا. قلت ليه واخا. بقيت كندور ندور، هو راه تابع راجلي، هو مع دخل تبع راجلي، وانايا راني دخلت لذاك السوق قلت لكم وشفتو. قلت ليه راه لابس فيستا بال gris وسروال تشين. صافي بقى رد البال حتى هو معاه، حيت كيهز عينيه كيلقاه كيشوف فيه، راه كيعرف حيت كتشوفي شي واحد تابعك ولا هذا راه كتحسي بيها. كنبقاو ندورو في دوك الزنيقات ديال السوبر، راه كنحس بشي واحد مورايا، والرعده والخلعه والهضره كتلف عليك وفمك كيتلصق. كنقول يا ربي دير شي تاويل ديال الخير. بقينا الزنقة اللي دخلنا ليها كنلقاوه مورانا، الزنقة اللي دخلنا ليها كنلقاوه خرج قدامنا. صافي قلت ليه شوف راه ما بقى عندنا حتى شي حل الا نعيطوا للبوليس ولا قال لي راه ما كيفاش غديري تعيطي للبوليس هنا، واش غتقولي ليهم وهادي وهادي. قلت ليه شوف مشينا بقيت كندور وانا طيح عليا عاوتاني فكرة اخرى. قلت لها نمشيو لهذيك اللي كتستف السلعة اللي خدامه في السوبر ونهضروا معاها ونديروا راسنا كنسولوا على شي produit ونقولوها ليها. هذاك الشيء اللي كان. بقينا كندورو لقينا وحده كتستف السلعة، مشينا لحدا الثلاجات فاش كيكون داك الشيء البارد هما كيكونوا جنب الحيط direct. لقيناها كتستف السلعة وكتشوف اللي قريب يفوت لها التاريخ كتصاوب هذاك الشيء. قال لي وهو يهز واحد الموتزاريلا في يدو راجلي على اساس زعما بغى يسولها عليها، ما بغيناش نبينو اننا عقنا بالراجل واخا يمكن يكون عاق بينا، راه المافيا هذيك راه ما معاش اللعب. صافي. قال ليها بغيت نسولك كذا كذا. قال لها، بقى كيهضر شويه، قال لها ما بغيت نسولك على حتى شي حاجه، بغيت نقول لك راه حنا كنا في بورتا بالاس وراه بلغنا على واحد المجرم وراه تابعنا دابا، عافاك لقاي معنا شي حل باش نتصلوا بالبوليس. حتى هي تبارك الله ما شاء الله عليها مطوره، هزت داك ال produit اللي في يدو وبقات كدوز بالصباعه على الكتابة بحال الا كتشرح ليه. قالت ليه انا غنبرك على البوطونه ديال ال télécommande غيطلع هاد ال bâche، سير ضرب دوره كبيرة، قالت له واجي direct قدام هاد ال bâche اللي راه هو مورايا، حيت نبرك على البوطونه غيطلع ال bâche، حيت كبرنا الدوره. قلت لكم مشينا كبرنا الدورة وجينا direct مع هذاك الباب اللي قالت لينا، وهي كتسنانا حداه، مع هو تابعنا من اللور. حنايا ما جينا فين ضربنا الدورة حتى هو كان باقي ما جاش للزنيقه فاش حنا، يعني راه مورا، ماشي مورا ظهرنا ولكن جنبنا، ما كيشوفش فينا حنا غاديين. صافي هي بركات على البوطونه، دخلنا، هبط ال rideau، سالينا، صافي لقينا راسنا في عالم اخر. بقينا تما، قلت ليه شنو نديرو ما نديرو؟ قال لي خصنا نعيط على البوليس نقولها ليهم. جا لقينا هي عاوتاني دخلات من جهة اخرى، دخلت لعندنا، قالت لينا فاش ممكن نساعدكم؟ قلنا لها عافاك اتصلي بالبوليس، شنو شنو شنو. صافي اتصلت بالبوليس، جاو لعندنا السوبر، حلوا ليهم الباب من اللور، ما جاوش من الداخل، من اللور. عاودنا ليهم كلشي، جابوا لينا مترجم في التليفون، كنهضروا معاهم وكنشرحوا كلشي. انا بقيت كنبكي، صافي فشلوا عليا رجليا، صحتي مشات، كنقول صافي هادشي اللي في كرشي حتى هو راه مشى. هذيك الساعة تقريبا راه وصلت لشي 2 ولا ما عرفت شنو. حنايا كنهضروا بحال الا كيديروا لينا محضر تما في وسط ال supermarché، الطوموبيل ديالنا ها شنو ها شنو، راه تابعينا، راه حاضينا، راني لقيتو تابعنا، هادي التفاصيل. رجعوا الكاميرات بغاو يشوفوا واش كنتوهم ولا هذا، لقاو فعلا واحد تابعنا. دخلنا للمكتب ديال الكاميرات ديال السوبير، شافوا ان تابعنا، شافوا طوموبيلتو، شافوا لباسو، شافوا كلشي، شافوا بانهم داروا بالطوموبيل ديالنا جوج دورات، هو وصاحبو، واحد دار على الطوموبيل جوج دورات ودخل الطوموبيل ديالو وجلس، وواحد تبعنا. قال لينا البوليسي هادشي راه خطر، فاش راكم؟ قال لينا راكم في واحد الخطر محقق، وكيفاش ديال البوليس ديال بورتا بالاس ما داروش معاكم واحد الحماية بعدا حتى تمنعوا منها وحتى تخرجوا؟ صافي قلنا لهم ما عرفناش. صافي بقاو خلاونا، عطاونا واحد الكراسة بقينا جالسين، وما كيهضروا وما كيديروا شي اجراءات وهذا. قال للراجل يعطينا الساروت ديال الطوموبيل ديالك، قال لهم صافي واخا. هز البوليسي الساروت ديال الطوموبيل بقى شادو. بقينا تما، بقينا حتى تبغى يسد ال supermarché. بقاو الطوموبيلات كاع اللي في ال parcheggio كيمشيو، بقاو غير شي 10 طوموبيلات ديال الموظفين ديالنا، ديال هذاك اللي كان تابعنا. البوليسي خرج بحال واحد البالكو في داك السوبر، هو يبرك على ال télécommande ديال طوموبيلتنا وهي يشعلوا الضوء ديالها. مع ديك الساعة بقى الظلام كيطيح، بان ليه الضوء ديالها، عاود برك عليها وسدها. هي بغا يعرفها زعما واش يتاكد منها، حيت قال لي ها هي الماركه، ها اللون، ها هذا الشكل، ها السمية، كلشي، ولكن البوليسي بغى يتاكد. صافي حيت تاكد عيط على ال dépannage تبع البوليس، جاو، حيت ما كانش يمكن ليها تدخل ديك الساعة ال dépannage، كانت الدنيا عامرة بالطوموبيلات وال dépannage كبيرة وخصها مساحة ومسافه كبيرة باش تقدر تهز الطوموبيل. هزو الطوموبيل ديالنا داوها الفوريان ولا ما عرفت شنو كيقولوا ليه تما ديال البوليس. حنايا قالوا لنا غتمشيو معنا المركز ديال الشرطة اللي كاين تما في طورينو، غنديروا لكم محضر، نهزو سمياتكم، بصماتكم، فين ساكنين، فين كلشي. قال لك حيت راكم مهددين بالخطر، قال لك راه غير دابا تكونوا مشيتو بالطوموبيل ديالكم للدار ديالكم غيتبعوكم ويقدروا يديروا لكم شي حاجه، ماشي يقدروا، غيديروا لكم شي حاجه. انا راه كنت سمعت وحدين بحال هكا بلغ على واحد، دازت 6 شهور وجا داخل الدار ديالو، حل باب دارو ودخل ليها. وهو يلقى رئيس العصابة جالس ليه فوق ال divano ديال دارو وكيتسناه بالكابوس وقتلو، حيت هما ما كينساوش، خصهم ضروري يردوا الدقة ديالهم ومدوبله. انتوما تسببتوا لنا في الحبس ديال الرئيس ديالنا، حنا غنحيوكم، ما فيها باس. هما كيضحيو بواحد يمشي للحبس بمؤبد، ما عندهمش مشكل. ايوا المهم مشينا مع الطوموبيل ديال البوليس، خرجنا من الباب اللوراني ديال السوبر، داونا لتما. صافي بقيت كنحس بالدنيا كدور بيا، جاني الجوع، جاتني السخفه، ما باغاش ناكل، حتى الماء ما كنقدر، كنديرو في فمي وما كنقدرش نبلعو، كنشلل به فمي وكنلوح حاشاكم. قال لي الطبيب واش حامله؟ قلت ليه وهادي وهادي. المهم راه باينة عليا. جابوا الطبيبة تما، شافتني قالت لي واش تحتاجي نمشيو للسبيطار؟ قلت لها لا ما محتاجش. قالت لي واش ما كتحسيش بشي حاجة؟ قلت لها عندي غير شي، المهم شي حوايج هذا. شافتني قلبتني غير تما، قالت لي باش الا احتاجيتي شي حاجة نديوك للسبيطار. قلت لها لا ما محتاجه والو. دابا جابوا لينا الماكلة ما كليناهاش، لقينا فيها اللحم ديالهم ولقينا فيها شحال حاجة ديالهم ما كليناهاش. قالوا لنا دابا واش بغيتو تباتوا عندنا ولا نوصلوكم للدار ديالكم؟ قلنا لهم لا بغينا نمشيو للدار ديالنا. الدار ديالنا شحال بعيدة على طورينو، راه قلت لكم بعيدة بساعتين ديال الطريق. ورحلنا منها حنايا دابا، اصلا ديك المدينة رحلنا منها وبدلنا كلشي بدلناه. صافي هما يركبونا بالطوموبيل ديالهم، مشينا داونا للمدينة ديالنا 12 ديال الليل. صافي ما بقى حتى شي واحد تابعنا، ما بقى حتى شي واحد مراقبنا. داونا للدار ديالنا، قالوا لينا ديك الطوموبيل ديالكم صافي نساوها، غادي نحاولوا مع نعاود نحاولوا زعما نعطيوكم شي طوموبيله في القيمة ديال هاد الطوموبيله اللي ديالكم باش نحيدوا عليكم الخطر، لا في اللون ولا في السمية ولا في كل شيء ولا في الارقام ولا ال matricule، كاع هو الاساس غتبدل لكم. قال كان راجلي يلاه مسكين شراها، كان باقي فرحان بها. قال لي ماشي مشكل، قال لي بالحاجة اللي تهدد حياتي وحياه ولادي ما عندي ما ندير بها، اللهم نحيدها. قال له هذا هو راس الخيط اللي غيوصل العصابة لكم، مهما طال الوقت وطالت السنين راه غادي يوصلوا لكم بهاد الطوموبيل، خصكم تحيدوها. وحنا قالوا ما يمكنش لينا نبقاو مراقبينكم نتوما ما يمكنش. قال ليه ما تعرفوا الاذى منين غيجي. صافي خلينا الطوموبيل تما في طورينو عندهم، عند البوليس، داوها في la ferraille ولا الفوريان ولا ما عرفت شنو. صافي داروا معانا انهم غيمشيو يعطيو راجلي واحد الطوموبيل. بقينا على اتصال بهم، قال له راه هي اللي عندي باش كنمشي للخدمة والخدمة بعيدة. اتفقوا معانا، داروا معانا باش يمشي يتكاتب يكتب زعما واحد الطوموبيله في سميتو ويتنازل على هذيك الاخرى، غيمشيو يطحنوها صافي، يحيدوا داك ال matricule كاع ما يبقاش، وهي غادي تطحن. ايوا هذاك الشيء اللي كان. صافي وصلنا لدارنا مع هذيك 12 الوحدة، ما شفتش المكانة، ما صافي السكات. انا وراجلي بحال الا ما كنتعارفوش، عرفتي الهضرة ما كنهضروش، لساننا مسروط علينا. ولدي مسكين صغير ما عارفش كاع شنو كاين. صافي كنعطي مسكين غير دانون وبيمو، هذاك النهار دوزو غير بدانون وبيمو، السقاطات التخربيق، غير باش كنقول غير باش نرتاح. صافي نعسنا، فقنا الصباح، حليت الشراجم كنطل، صافي وليت موسوسه، كنشوف واش كاين شي واحد واقف حدا الدار، واش شي واحد كيشوف في الشراجم، واش كاينه شي خطر. ما بقيتش مرتاحة نهائيا، جاني الوسواس، ما بقيتش كنخرج، ما بقيتش كناكل، ما بقيتش كنمشي للسواق. وليت اي واحد شاف فيا كنقول ياك ما هما، ياك ما منهم، ياك ما هادي، ياك ما هادي. واحد 6 شهور تقريبا ولا 7 شهور اللي ولات كترجع فيا الروح وليت كنرتاح. ايوا المهم هذه هي قصتي، انا عاودتها لكم، نتمنى تستافدوا منها وتكون لكم عبره. وما تنسونيش ديروا اعجاب، ديروا اشتراك، اشتركوا معايا في القناة. هذا هو المحتوى ديالي، هو القصص، وغنحاول نرجع كما كنت في القناة الاولى اللي كانت عندي هذه 3 سنين وحيدت من اليوتيوب. غنعاود ان شاء الله ونرجع بقوة بالقصص الواقعية. نتمنى تدعموني باشتراك القناة. يا الله خليت لكم الراحة، بالسلامة عليكم، تهلاو في راسكم، الله يعاونكم.